بعد 35 سنة يمكن جبت من 380 ل 385 قطعة تراث فلسطيني أنا بيعها بالسبعينات. الله يرضى عليه ابن صغير. طب شو يعني بعتها وعودت رحت اشتريت؟ بعت ابني لما صار شاب، وابني صغير هو 7 سنين. غرقته في القصة. طبعا غطس. هلا 53 سنة، الله يخلي لك اولادك. الله يخليهم. والله هيك بحب التراث زيي وزيادة شحطه. طيب. وعنده أكبر مجموعة في العالم، الحمد لله رب العالمين. لميتهم. هو راح بلد بلد، طلع والله، راح أمريكا وراح ألمانيا وراح الدنمارك وراح السويد، راح بينه 7-8 دول جاب لي ثياب. وفي جماعة أعطونا إياه بدون مقابل، وفي جماعة طلبوا 10 أضعاف، وفي جماعة طلبوا قديش دفعوا ويرجعوا. هذا اللي صار مع زهير.